قال الشاعر سفيان العثماني: لي صاحب أستحي من أن أقول له يا صاحبي، بل أيا روحي أناديه. قد شارك الروح حتى في مشاعرها، ونسخة من أحاسيسي أرى فيه، ونسخة من أحاسيسي أرى فيه، ونسخة من أحاسيسي أرى فيه. يرى بعيني همومي ثم ينذرها من قبل نطقي، ويفديني بغاليه. ولا يكاد يرى شخصا يضايقني، إلا انبرى قبل أن أشكو ليرميه. لو قيل ما قيل عني لا يصدقه، يقينه في لا شك يدانيه. لخير في الخل خبا خائنا أذنا، يهد ودي لما قالوا له فيه. لكن خلي بحب لا يرى بدلا، عسى المسرات تسري في ليالي. يهدي لي النصح حتى لو رأى ضجري، ولا يجامل في نصحي ويخفيه. تهو له الروح حبا لو يفارقها، والقلب ينقاد شوقا كي يلاقيه. لبارك الله بعيش وليس به صديق صدق يفديني وأفديه. لبارك الله بعيش وليس به صديق صدق يفديني وأفديه.